مساء الفل عليكم. تعالوا النهارده نعمل تورته مقاس 30 في 30 بصوره غير قابله للاكل. انا ما بقتش اعمل بالشوجر شيت خالص لان سعرها غالي جدا، وكل اللي بيطلب مني بقى صوره بقول له انا هعمل لك صوره عاديه وهتبقى زيها بالظبط، وقت التقطيع هتشيلوها بس وتقطعوا التورته. والحقيقه هي اوفر بكتير، يعني الصوره دي انا بطبعها ب 10 جنيه. الشوجر شيت عندي انا في المكان اللي انا فيه بتطبع ب 100 جنيه، فحرام يعني الفرق ده. وهنعملها من غير قالب 30 في 30. قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تحطوا لايك عشان الفيديو يترفع واكبر عدد ممكن يشوفه ويستفاد، واللي لسه مشتركش في القناه يا ريت يشترك عشان يوصلوا كل جديد انا بنزله. انا خبزت صاجين فانيليا وصاجين شوكولاته مقاس 30 في 40، وهسيب لكم لينك الحشوات ولينك الكيك في صندوق الوصف. تمام. عشان ما نطولش مدة الفيديو انا حبيت اتكلم معاكم شوية عن شغل التورت والاسعار اللي زادت وازاي نتفاداها، وكمان نحشي مع بعض التورته ونشوف حشيناها ازاي. كل اللي انا بعمله بعمل صاجين فانيليا وصاجين شوكولاته. صاجين الفانيليا دي بيطلعوا الصاج بيطلع لي رقين، فانا يبقى معايا 4 ديسكات. انا بستخدم 3 ديسكات بس. حابين تعملوها 4 ديسكات وتبقى اعلى من كده بس انا شايفه ان ارتفاعها مناسب، تمام. حابين تعملوها 3 ديسكات. اخر ديسك ده بتحطوه في ستريتش راب تلفوه كويس جدا وفي كيس بلاستيك نظيف، وبنحطه في الفريزر. وقت ما بيبقى عندي تورتايه تاني مقاس 30 في 30 بعمل بقى صاج وصاج، يعني صاج فانيليا وصاج شوكولاته وبس، واطلع الديسكين التانيين اكمل بيهم ال3 طبقات. فهمتوني؟ اللي انا بحشي بيه في نص الفانيليا دي كريمه المتحده اللي عليها مضرب، وبضيف لها لبن بودره، وبضيف لها باستري كريم. وموس الشوكولاته بضيف مثلا لو هعمل كوبايه موس شوكولاته، لا بحط كوبايه الا ربع موس شوكولاته وربع كوبايه كريمه المتحده ومعلقه كبيره باستري. ليه؟ عشان نوفر شويه في الخامات اللي زادت، لان كل حاجه اما بنزل اشتري اي خامات سعرها بيبقى ضارب الضعف حرفيا. يعني بصوا، اقل حاجه انا كنت بشتريها مثلا علبة المحسن بتاعت بونو، انا كنت بشتري الكيلو ب40 جنيه، بقت ب70 جنيه. الجولدن باك السايب الكيلو منه بقى ب100 جنيه. انا اخر مره ما لقيتش بون المتحده العلبه كيلو، فجبت محسن جل آه جولدن باك. فجولدن باك الكيلو بتاعه ب100 جنيه. تخيلوا بقى فرق السعر من 40 ل 100، شوفوا الفرق. انا طبعا بحشي نص الشوكولاته بندق ده كان طلبها، ونص الكريمه هنحشي في الديسك التاني فاكهه عشان ما تتوهوش مني. وهنحط جناش، انا بحب احشي جنب الشوكولاته جناش بيديها طعم حلو. بالنسبة بقى للتسعير، وناس كتير سألتني احنا نسعر ازاي، وطب قولي السعر. انا يعني حتى لو قلت لكم السعر ما ممكن انت تستخدمي خامات اقل من اللي انا عملت بيها، او تستخدموا مثلا حاجات اعلى او حشوات اعلى، فما تبقوش ظلمتوا نفسكم بالسعر اللي اي حد بيقوله لكم. احنا هنعمل ايه؟ وقلت قبل كده الكلام ده كذا مرة، ان احنا هنحسب كل حاجة جبناها. جبنة قاعدة ب10 جنيه، جبنة علبة ب20 جنيه، جبنة كريمة استخدمنا مثلا نص كيلو كريمة ب70 جنيه، حشو تغليف. عملنا الصورة ب10 جنيه، جبنة بندق مثلا ب20 جنيه. فاهمين انا اقصد ايه؟ اي حاجة انت جبتيها في التورتة بتكتبيها. لحد كمان حطي 30 جنيه غاز ونور وميه للتورت الكبيرة اللي زي دي، ولو تورته صغيرة حطي 15 جنيه غاز ونور وميه. تمام. انت احسبي تكلفتك كلها، مثلا حسبتيها طلعوا 200 جنيه، حطي نص التكلفة مكسب. يعني لو انت كلفتي التورته 200 جنيه، خدي 100 جنيه ليكي. فهمتوا؟ نص التكلفة مكسب. طب ليه؟ لان التورت الكبيرة دي بتاخد شغل عن التورت الصغيرة. التورت الكبيرة بتحتاج مجهود اكتر ومواعين اكتر وتعب اكتر ووقف اكتر من اي تورته صغيره. لو احنا عملنا تورته صغيره ب 100 جنيه فانا هيطلع لي فيها 50 جنيه مثلا، فحلو. وشغل التورت اصلا متعب ومرهق، وبالذات في الصيف. كريمه بتسيح منك وبتبقي واقفه في الحر وصهد الفرن، فكذا عامل. فاصلا انا اعرف ناس والله بياخدوا 200%، ويعني كل واحد ربنا يرزقه ويسهل له في رزقه، بس برضو ما نجيش على الناس قوي. ف وساعات يعني مش باخد نص التكلفه مكسب. ساعات واحده تقول لي عشان خاطري، طب انا مش معايا غير كده، فخلاص يعني برضو بالايه، باللي ربنا قسمهولي في الرزق. فعشان ما نصعبش الدنيا على الناس وكل حاجة غليت. بإذن الله أنا هعمل فيديو قريب قبل الكريسماس ل...
للتورت، عروض تورت هعملها لرأس السنة بإذن الله. هنزله لكم عشان اللي بيشتغلوا يعملوا الكلام ده قبل رأس السنة، فبإذن الله هنزله بدري على يوم الاربع او الخميس بالكتير قوي، عشان تقدروا ان انتوا لو كده تاخدوا افكار وتبداوا تشتغلوا بيها. تمام. انا هنا بعد ما حطيت طبعا اي طبقة حشو بحطها، بحط عليها طبقة كريمة تاني عشان قولوا معايا، ايوه، تلزق فيها الطبقة اللي بعديها، ما اجيش وانا بقطع التورته الطبقات تفصل عن بعض. ده بقى جناش شوكولاته، وبرضه هسيب لكم لينكه في صندوق الوصف. لما اجي اعمل بيض ريبات مش بعمله وهو سايل او سخن او دافي، لا، لازم يبقى تقل معايا حاجه بسيطه عشان الدريبات بتاعتي تنزل زي ما انتم شايفين كده، تثبت على التورته، ما تبقاش سايله تقع تحت والكلام ده. يعني وانا بعمله ابقى عاملاه مثلا بقالي ساعه، فبرد وتقل شويه. تمام. الصورة هنا انا غطيتها من ورا بجناش برضو، يعني الصورة دي هي بتبعتها لي طبعا صاحبتها واتساب. انا بقى عندي مكتبة بتعامل معاها، بتطبع الصورة دي ألوان على ورق كوشيه أو جلوسي، فأنا بعمله مقاس الصورة اللي أنا حباها. يعني دي كان مقاسها 10 في 10. تمام. دهنتها بقى من ورا بجناش. ليه؟ لأن انت لو حطيتيها على الكريمة هتبوش، لأنها برضو ورق، فورق والكريمة بيبقى فيها مية فهتبوشها، فهنعملها معاملة الشوجر شيت، فدهنتها من ورا بجناش وحطيتها كده زي ما انتم شايفين في النص، وابتديت اعمل روزيتات عشان انا عاوزه يعني يبقى شكلها كده زي ما انتم شفتوا، نص الفاكهه فيه من ناحيه فاكهه ونص الشوكولاته فيه من ناحيته ايه شوكولاته. بقيت الجناش بقى انا مش هينفع اصبه تقيل جامد، لا، انا سيحته حاجه بسيطه في الميكرويف لحد ما بدا يسيل، بس مش سخن. يعني انا ببقى ظابطه الميكرويف على 10 ثواني، فالمجرد ان هو بيفكهولي بس مش بيسخنه، فهمتوني؟ او انت هتفكيه كده على حمام بخار حاجه بسيطه، يبقى سايل معاكي شويه. هبدأ ان انا اضيفه كده، والحتت اللي هي الصغيرة اللي في الجناب دي انا هحطها بالمعلقة، لان مش هينفع ادلق كده زي ما انا عملت. تمام كده. وطبعا انا ببيت التورت بتاعتي زي ما قلت لكم، وبعد ما هحط عليها الجناش هدخلها تاني التلاجة تجمد عشان ابدأ احط عليها الحروف بتاعة الاسم. نرجع لموضوع شغل التورة تاني. انا الاول كنت انتوا عارفين وكنت بصور لكم فيديوهات، كنت بنزل اروح العتبة واشتري حاجتي كلها، ممكن تكفيني شهرين 3 شهور. دلوقتي بصراحة انا مبقتش اعمل كده. ليه؟ الحاجة اسعارها غليت، فانتي لو انا ما كنت بنزل ب2000 جنيه بشتري حاجات كتير تكفيني 3 شهور، ال2000 جنيه دول ما يجيبوليش حاجة تكفيني شهر حتى، لان فعلا كل اسعار الخامات زادت. بجيب من على النت اونلاين يعني، آه من محمد عثمان، اكيد انتوا عارفين، يعني هو شوية مشهور على الفيسبوك، فهو عامل صفحة وبيعرض فيها حاجات واسعاره مقاربة جدا للعتبة. فبجيب اونلاين بصراحة، وبياخد مني دليفري 50 جنيه، فانا كنت بدفع اصلا في العتبة رايح جاي مواصلات وحاجات وكده بتاع 100 جنيه غير التعب والمجهود. فانا بقيت اجيب منه اونلاين، وبيجيب لي الحاجه زي ما قلت لكم ب50 جنيه بس دليفري، وبريح نفسي. وكده كده يعني انا مش بطلب حاجات كتير زي الاول، فبجيب حاجات احتياجات الشهر، عشان زي ما قلت لكم الحاجه بقت غاليه جدا. بصوا، اللي انا بدهن بيه ده جل تلميع على السخن، واللي انا حطيته على التورته ده كمبوت خوخ وكمبوت اناناس. جل التلميع على السخن يا اما بنسيحه على حمام بخار يا اما في الميكرويف. وعايزه اقول لك ان انت مجرد ما هتسيحيه تشتغلي بيه على طول، تحطيه على التورته على طول، ما تستنيش، لان هو ما فيش 5 دقايق وهتلاقوه تقل وجمد معاكي ورجع جل تاني، جيلي يعني. ف فانتوا عشان ناس كتير كانت بتشتكي منه ازاي وبيفك مننا وكل بيسيح من يعني بيجمد مننا كل شويه، لا، اعملوا زي ما بقول لكم كده، سيحوه على طول واشتغلوا بيه. لانك لو سبتيه هيجمد تاني، وده افضل بكتير ومليون مره من جل التلميع اللي على البارد. جل التلميع اللي على البارد بي يعني بصوا بيسيح كده ومش بيثبت على الفاكهه، ولو الفاكهه قعدت عندك يوم في التلاجة هتبوظ، الفاكهه بتاعتها هتبوظ هتدبل. فدي نصيحه يعني. ده مولد السيليكون بجيبه من محلات مستلزمات الحلواني برضو. حطيت فيه كده شوكولاته بيضه في كيس السبوع متسيحه من غير اضافه اي حاجه، وابتديت ان انا احطها كده، كتبت الاسم ودخلته الفريزر. ده جوز هند مطحون محمصاه انا على النار من غير اضافه اي حاجه.
تمام. بصوا عشان كتير بيشتكي ان الحاجه بتتكسر، املوا الحرف واما تيجوا تطلعوه اضغطوا عليه من بره كده جامد لحد ما يطلع بالراحه، سوري. ولحد ما يطلع معاكم. بس اهم حاجه انتوا تبقوا مالين الحرف، لو الحرف فاضي يعني مش مملي شوكولاته كويس هيتكسر منكم اكيد. طبعا كده انا خلصتها، لازم بخلصها قبل التسليم بساعتين. الفاكهة دي بحطها اخر حاجة قبل التسليم بساعة مثلا، وبحطها بقى في التلاجة. وزي ما قلت لكم بحب انها بايتها بيبقى طعمها احلى واحلى كمان. بس الفاكهة يعني ممكن اعمل كل حاجة في التورتة، بس اخر حاجة بحطها هي الفاكهة عشان تبقى فريش وريحتها حلوة، واللي ياكلها كده يحس انها لسه يعني ايه محطوطة طازة. كده الفيديو خلص، يا رب اكون قدرت افيدكم والتورته بتاعت النهارده تكون عجبتكم.